الله حسبي كفى وجهت وجهي إليه وما لجائي دواء إلا التوكل عليه. الله حسبي كفى وجهت وجهي إليه ما لجائي دواء إلا التوكل عليه. وجه الحبيب وجهتي وجهت وجهي حسبي به قبلتي مع التوكل عليه. الله حسبي كفى وجهت وجهي ولن يرجي دواء إلا التوكل. فقير ملقى لديه وهو سبب نعمتي وخيرنا من يديه. الله حسبي كفى وجهت وجهي ولي دواء إلا التوكل عليه. إن لم يكن فمن أرجو كريما سواه منه النعم والمنن وعما خلقه عطاه. الله حسبك كفى جاءت وجهي دواء إلا التوكل عليه. له الثناء الحسن والقصد كله رضا مني وما زلتي عبده ومنه إليه. الله عجبك وجهك فيا سريع الرضا حلمك سبق نقمتك نسألك حسن القضاء مع دوام نعمتك. الله عجبك كفى وجهك وجهي لي دواء إلا التوكل عليه. فيا سريع الرضا حلمك سبق نقمتك نسألك حسن القضاء مع دوام نعمتك. الله عزبك وجهت وجهنا دواء إلا التوكل عليه. والعفو عما مضى تسع الذنوب رحمتك يا عالم النيات قلبي وما حل به. الله عزبك وجهت وجهنا وما لي قوى إلا التوكل عليه. واختم بذكر النبي الهاشم المصطفى هادي الأنام البشير إمام أهل الوفاء. الله حسبك كفى وجهت وجهنا وما لي دواء إلا التوكل عليه. بدر البدور المنير منه صف أهل الصفا يا حاضرين حضرتي بالله صلوا عليه. كفى وجهت وجهي الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، وعلى محمد منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين. وسهلا بالحبيب الواصل من بعد ما نامت عيون العاذل، أحييتني بالقرب منك وباللقاء من بعد موتي بالبعاد القاتل. يا من هواه وحبه ووداده سكن السويدى من فؤاد الداخلي، أنت المراد وأنت غاية مطلبي عن كل عال في الوجود وسافلي. راحت بروحي صبوة وصبابة بجمالك الفرد البديع الكامل، فتراه فان عن عوالم حسه لا يستفيق لقول ضد عادل. فاشرب شراب العارفين الأولياء الجامعين لكل وصف فاضل، واخضع لساقيهم وقطب مدارهم وإمام سالك سبلهم والواصل. غوث البرية كلها ومغيثها عن إذن سيده المليك العادل، إن شئت تعرفه وتعلم وصفه بطريقة الإجمال فاسمع سائلي. هو سيد متواضع متخشع ورع تقي زاهد في العاجل، الشرع سيرته الحقيقة حاله ومن العبودة بالمقام الحافل. بر رحيم بالخلائق كلهم يرعى الوجود بعين لطف شامل، يمتد من بحر البحور محيطها خير الأنام بعاجل وبآجل. صلى عليه الله ما هب الصبا أو سار حاد قصده برواحل. يا توسلنا بسيدنا عظيم الشان والقدر، إلهي سالك ترحمنا بجاه المصطفى الطهري. توسلنا بسيدنا عظيم الشان والقدر، إلهي سالك بجاه المصطفى. شربنا ليلة الجمعة وكانت ليلة القدر، بكاسات وطاسات مع المحبوب إلى الفجر. عظيم الشان والقدر، إلهي سألك وأصبحنا ولم نعلم وأمسينا ولم ندري، وساقينا رسول الله ونادلنا أبي بكر. سيدنا عظيم الشان والقدر، لا يسالك ترحمنا يا المصطفى الطريق.
وخمر الناس ما ينفع وخمر قاطع السكر ويا خمار خاف الله قتلت الناس بالسكر. هذا الشان والقدر لا ترحمنا بجال مصطفى الطريق. محمد خير من يمدح له ابواب السماء تفتح ومن صلى عليه افلح ويبقى في امان الله. عظيم الشان والقدر لا يشالك تنعمنا بجال مصطفى الطريش. محمد ساكن الوادي بلا ماء ولا زادي فحث السير يا حاجي إلى الكعبة وبيت الله. سيدنا عظيم الشان والقدر إلهي سالك ترحمنا بجال مصطفى الطريق. محمد قال يا ربي شفاعة لأمتي بعدي وسامحهم من الذنب وغفار الذنوب الله. سيدنا عظيم الشان والقدر إلهي سالك ترحمنا بجال مصطفى الطريق. محمد زين كله زين له الأصل وأعرج ليلة الاثنين إلى الحضرة ونور الله. عظيم الشان والقدر إلهي ترحمنا بجال مصطفى الطريق. محمد ابن عبد الله ويا حافظ كتاب الله تمسك بالعروة الوثقى وجاهد في سبيل الله. بسيدنا عظيم الشان والقدر إلهي سالك ترحمنا بجال مصطفى الطريق. سل الله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي نسأل الله ذنوبي يغفر الله المدد يا صفوة الله. سل الله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي نسأل الله ذنوبي يغفر الله المدد يا لم أزل بالباب واقف فارحمن ربي وقوفي وبوادي الفضل عاكف فأجم ربي عكوفي. شيل الله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي نسأل الله لذنوبي يغفر الله المدد يا صبوة الله. ولحسن الظن لازم فهو خلي وحليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري. شيل الله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي نسأل الله لذنوبي يغفر الله المدد يا صبوة الله. وأنيسي وجليسي طول قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. يا لله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي نسأل الله لذنوبي يغفر الله المدد يا صفوة الله. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي. الله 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 يلا ارزقنا الشهادة.
ورضا رح سري وقلبي من لظاها وشواضي في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا ربي إنك مقصودي ومعتمدي ومرتجايا لدنياي ومنقلبي فاغفر وسامح عبيدا ما له عمل بالصالحات وقد أوعى من الحوب لكنه تائب مما جناه وقد أتاك معترفا يخشى من الغضب فإن عفوت ففضل منك يا صمد فجد علي إلهي وأزر رهبي ثم الصلاة على الهادي وعترته محمد ما هما ودق من السحب وما ترنمت الورقاء على فنن وما تمايلت الأغصان في الكثب يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا يا عالم الحال إليك وجهت لامال فمن على نابل إقبال كلنا واصلح البال بت الأسباب بعد ما مال يا عالم منا لا تجد الستر عنا الله وحبنا وعفو عنا وكلنا حيث كنا يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فأمرك برحمتك في الحال خلق طرا وموسع كل برا
الفائز بل ستر الله على القبائح والأخطال من يرى سر قلبي حسب الطلاع وكحسبي فمحوبي عفوك ذنبي وصلح قصودي والأعمال يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخب فيك ظني يا مالك الملك يا والي أشكو إليك وأبكي من شوق ظلمي وإفكي وسوي فعلي وتركي وشهوة القيل والقال حب دنيا ذميمة من كل خير عقيمة فيها البلاء يا مقيمة وحشوها فات واشغال ويح نفس الغوية عن السبيل السوية أضحت تروج علي وقصدها الجاه والمال قد غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحضور كبتني وقيدتني بالإقبال قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحل عقدة كربي فانظر الغم ينجال يا
علم السر منا، لا تهتك الستر عنا، حاولنا واعفو عنا كلنا عيب كنا. يا ربي يا خير كافي احلل علينا العوافي، شي ثم خافي عليك تفصل واجمال، يا ربي عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لثوابك رحمتك هالطال، وقد أتاك بعذره وبانكساره وفقره بيسرك عسره بمحض جودك والإفضال، يا عالم السر منا لا تتكسف عنا، عافنا واعفو عنا كلنا حيث كنا، وامنن عليه بتوبه من كل حوبه واعصمه من شر أوبه عنه قد حال، فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال والتعالي على وتعن ضرب الأمثال، جودك وفضلك وبرك يرجى وبطشك وقهرك يخشى وذكرك لازم وحمدك والإجلال، يا ربي أنت نصيري فلقني كل خيري واجعل جنانك مصيري بالإيمان لا جال، وصلي في كل حالة على مزيل الضلالة محمد الهادي الدال، والحمد لله شكرا على نعم منه تترى، نحمده سرا وجهرا السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا يا الله، يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا كلنا يا الله، يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا يا الله، يا الله يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا يا الله، يا الله يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. تقبل الله ذلك من الجميع، جعله خالصا مخلصا لوجهه الكريم ومقربا لجنات النعيم. الفاتحة: إن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويسهل المطلوب ويجعل العاقبة والمصير إلى خير ويتقبل من الجميع. الفاتحة إلى روح سيدنا الشيخ الكبير والقطب الشهير سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باع علوي ووصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة.
الفاتحة إلى روح سيدنا الشيخ الكبير والقطب الشهير سيدنا الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بن علوي وأصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة لوالديه وأولاده الجميع، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة للحاضرين من السادة الجميع، أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم ويعطيهم مطلوبهم في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة. الفاتحة لمن عمر هذا المسجد المبارك أو صلى فيه أو قرأ فيه أو تصدق عليه أو فعل فيه خيرا سابقا أو لاحقا، أن الله يتقبل من الجميع وأمواتهم وأموات الحاضرين الجميع، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. الفاتحة لأصحاب القهوة والبخور، أن الله يجمل أحوالهم ويكون في عونهم ويعطيهم مطلوبهم في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة. الفاتحة للحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر والجو أجمعين، أن الله يصحبهم السلام والعافية ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين محفوظين في خير ولطف وعافية، وأن الله يغيث المسلمين ويرحم المسلمين ويفرج عن المسلمين ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويشفي أمراضهم ويصلح سلاطينهم ويكفيهم شر الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. ولنا ولكم يا حاضرون، أن الله يعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضي الله ورسوله، ويختم لنا ولكم بالحسنى، وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. إلى حضرة النبي محمد. صلي وسلم. أجركم الله، تقبل الله من الجميع.